تعالوا شوفوا هذا الطير وين لقيته، وش صاير بيه. الطير تعبان، حيل حيل تعبان، انتبهوا له. هاي الحلقة مالته، خلوكم من الفيديو. ولا اريد من عندكم يا اخوان صلوا على النبي، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. تعالوا شوفوا هذا الزاجل وين نايم، انتبهوا له. اول شي هذا الطير مريض، باع هو بحلقة برجله، حلقة ولا هذه راح يطير. باع وين لقيته نايم. هاي هسه اريد اعشي الطيور وحتى اروح عندي طلعة للسوق، انتبهوا له. شوف الطير شو يسوي. احسن شغلة اروح اجيب له الشقف واشقفه. اقدر انوشه بالشقف، يمكن اقدر، خل اجيبها وارجع. راح يطير. صح هو طير مريض وما يسوى، بس انا اريد اكسب بيه اجر واعالجه. يريد يطير. نحاول نشقفه. تعال. هسه يجيني واحد ويقول لي هذه زرقي او طويرني، البعض يسميه طويرنك وناس يسميه زراقي. هذا مو زاجل، لا هذا الطير زاجل. وهاي الحلقة مالته، والحلقة مالته 2026. على العموم هذا الطير نفس ما شفتوا حالته شلون تعبانه. ايش راح اسوي له؟ راح اكسب بيه اجر ونعالجه. ورا ما نعالجه ونكمل الطلعة وهله اوصلهم اياه، انا بيدي اخذه بالسيارة واوصلهم اياه. اذا يكون قريب يعني نقدر نقول بمدينتي بالفلوجة داخلها اوصله بيدي. اما اذا يكون اهله بعيدين يعني غير محافظة، نحاول نوصل اياه وندزله اياه. اللي علينا احنا نسوي نعالجه ان شاء الله.